هيا حلو، هيا حلو. ممكن رقم لو سمحت؟ ايه خدي. جينا لا قعدنا هيك قعدة رومانسية على البحر بميامي بيتش. والله اجواء. ما الكاميرا ما زالت flipping. ايوه. شوف شوف هونيك كيف. So nice. هذا شو، النورس صح؟ طيور النورس و sunset. يعني انا كثير بحب اتفرج على ال sunset معك. هلا ال sunset كان هيك، شو هالكذب؟ نحن كنا قاعدين هيك. إيه. ما في شمس. عن جد. بالعادة بشوف البحر. أوه. بالعادة بشوف البحر، بالعادة بشوف الشمس بتنزل ورا البحر هيك بحس دائما. ايه هون ورا البناية. هون ورا. عملوا البحر بمكان غلط، لازم كانوا يعملوه هنيك. لا خلص صارت بايخة. بيب. بايخة صارت. جينا على الشارع الجميل اللي هو ميامي بيتش، South Beach اسمه. شوف اهل الكلب. المهم شوف هون كله بيلعب، بيقعدوا بيلعبوا volleyball كل الشط. طبعا هون الشط العادي وهنيك البحر ورا. فاجواء الشمس هيك بس يعني لمسه على الوجه هيك عامله، فهمتي؟ Nice. كثير حلو. جو حلو مع شمس يعني so nice. شوف كلهم بيعملوا رياضة، كلهم بيعملوا رياضة. بتجنن بتجنن هاي المنطقة، بس هون بتجنن. اوعى تطلع من هون. بكرة بالليل طيارتنا، ب 14 شهر طيارتنا، يعني نوصل على دبي ب 16 شهر. 16 شهر بالليل يعني. بالليل كمان ايه. المهم يعني ايه من بكره حتبلش رحلة الرجعة بالليل يعني. Hi. Wow, what is that? It's a seashell? ما شاء الله طيور النورس هون، شو انهم نار. تحسون كلهم هون بس قاعدين بيطيروا فوقهم. اجواء. لا مش mood ي خرب، بس اكلت مرضى ما بتفهم. المهم تعبان والله، حتى لهلا تعبان يعني بالزور في. حبيبتك. Hi babe. شو شو. This one is for you. This is mine. Yeah. بلشنا نفتي. المهم والله بس هيك صار. شو كاتبين لي؟ ليش mood ك بعد السفر شو؟ بعد السفينة mood ك خارب. بس لأنه أول شيء طولت السفرة كثير هلا بميامي، ثاني شيء أكلها مرضى مسكين يعني انقلق mood ه. لا والله هن مصدقين انك مرضان، لا تصدق. لا والله تعبان ألف. خلص نرجع على دبي no؟ بدي أرجع. طيب يا نضل بالسفينة يا نرجع دبي. واحدة من هدول الاثنين. تعب تعب. انجل؟ البحر كله مليان، ما اجيت الا عنا؟ ده قعدة رومانسية انا وال babe. يا مزعجة. حاسك فيك عرق عربي، ما بعرف ليه. هتسوي اشياء هبلة. Where are you from? Angel? Where are you from?